واش الدراري والدريات، مرحبا بالفيديو جديد. في هذا الفيديو اخوان، نتوما يلا قاعدة في كذا كذا. اول حاجة نهضم فيها والو. المهم اخوان، شوفوا طلع شوف غادي شي ماكله ولا خصكم تجيبوهم. انا نجيبهم باش ناكلو، خصو شوية نجيبو على الله تحمسكو حيت الحطه بعدا ولا شي اخرى بعد هادشي. دري صاحبي ساعة، دري صاحبي تو مكاينش. لا إذا okay اكيد بسكي فلوس الاخوان. دابا ندخلو غادي تشوفو ندو عطيني تما parce que غير الاخوان ليلات كراهم داكشي easy peasy. بغيتي نشوف اللعيبة كي نضرب هادي. الاخوان دابا غنديرو بها ال train تاع نمشيو نوقفو ندبرو على الفلوس ونرجعو لنفس الحطه اللي كنا فيها قبل. نرجع الحطه اللي كنا فيها قبل الاخوان. البراني عندنا هنايا. مرحبا جري مرحبا. كاد ناخدو النمرة نمرة نمرة لا حافظك. اوه تعالوا اخوان شوية واتساب. قالت لي الاخوان واتساب هم مساليش لي دغيا لي زعما رايح شوية للكورس نضرب نضرب واحد القيلولة. اخوان اللعبة صراحة واعرة بزاف، واللي باغي حتى هو لعبة بحال هادي مالي غير قولوا لي في التعليق، وانا ديك الساعة غادي نصيفط نحط ليه الرابط ولا تقدروا تلقاوها في الوصف الاخوان. اخوان واحد اللعيبة عجبتني فيها بزاف بزاف، عجبتني فيها شوف انا تلاقي فيلم منعوم. شوف اش غنوريك على هاد اللعيبة ديال الزلاج تسيطر. عومة الميت الاخوان، عومة الميت اخوان. نوضو شنو دابا الاخوان دبروا الفلوسات تنهز الطوموبيله بعد من الكراج. انا باغي نولي ندير واحد البيت هنايا. شفنا اللي نشوف شفنا اللي كتغلي بزاف. شفنا هذا اللي نطلعو فيه هادي عتنكسني حتى علاش نخرجو هاكا. كاين نهز بيكالتي واقيلا راهي بيكال حاطه تحت الدير. لا صافي نمشي على دغيا. المهم فهمت هادشي كبير راه ندير على بنادم. شتو كبير خليتو في الخدمة. كاينين بزاف ما خدماش. هاد الخدمة اللي كاينين كتسمع عند النفايات القومية ولا داكشي. نمشيو للبحر دابا الاخوان. اخوان اللعبة زوينة بزاف، ما عنديش لكم انا عليها حلقة دابا، فراه غادي نوريكم شي راه يمكن لك تلعبها اونلاين. اخوان انا غادي نسالي هاد الفيديو ديالنا. المهم هادي كانت عا تجربه، يمكن لك دير المازوت العيبات شحال من حاجة يمكن لك ديرها. اخوان نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. يعجبكم هاد الفيديو اللي كانت عا مقدمه او الكلب ديالي. اول شيء كيمكن لك تتحكم في الكلب ديالك، تخرج ويجيب لك شي حاجة فهمتي، من هادي شي حاجة فهمتي، ينقص لك اللعيبات. المهم الاخوان نتمنى يعجبكم الفيديو، ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي. اشكال.